المتواجد لكتيبة الشهيد محمد أيوب لواء شباب سوريا الأحرار. على الشباك المسكر ها.